please حجزت عندك اوضة كبيرة اكبر شيء للعائلة كلها مع الاولاد. ال suite قصدك؟ ايه هيدي. بالاسم مين بس؟ جرازيلا. رح يكسروا الدنيا، لك شو مبسوطين. شو عم نعمل هون يا مجنونة؟ ايه سياحة، ما بيطلع لنا. منين جبت المصريات؟ سوسو ما تسألي كثير أسئلة. المهم إنه معي 1000 دولار بأمهم وأبوهم بدنا نصرفهم. شو؟ 1000 دولار؟ يا دلي علي، يعني 3 أشهر و10 أيام شغل بالفرن.